بيدق الباب؟ أنا الحرامي الحباب. حرامي حباب؟ بيقولوا عنك محتال، تاخذ ألعاب الأطفال. افتحوا الباب وشوفوني، كتير كتير حتحبوني. بيقولوا عنك محتال، بتاخذ ألعاب الأطفال، يلا ابعد يا كذاب. افتحوا يا بخلع الباب. يا ويلي، بده يخلع الباب. أنا خايفة. يا ويلي، يا خوفي يا خوفي إذا فتح معه الباب. يمكن راح. إيه أنا بتأكد. لا يا بومبو، اوعى تفتح الباب. إيه لازم نطلب الشرطة. إيه بسرعة اطلبهم. شرطة شرطة، ألو شرطة، حرامي عم يخلع الباب وعم يحكي إنه حباب. نحن كثير خايفين. وي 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 وي. وهلا شو؟ ما بعرف ما بعرف. أنا الحرامي الحباب، يا أما بتفتحوا الباب يا بكسر هذا الشباك. لا لا لا، ابعد ابعد يا كذاب. وي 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 وي. اتركوني، أنا حرامي كتير حباب. لا أنت كذاب، أنت الحرامي الكذاب، وليش بتخوف الأطفال؟ لا لا لا، أنا حرامي كتير حباب وما بخوف الأطفال.